النهارده في اخبار كتير تخص النادي الاهلي ونادي الزمالك، بس النهارده هبدا بقى اكتر خبر حزنني بصراحه. هو خبر آه، فسخ عقد فيريرا. فيريرا واحد من افضل المديرين الفنيين اللي مسكوا نادي الزمالك، فعلا ان لم يكن افضلهم. واحد كان بيعشق نادي الزمالك، مدير فني اجنبي لكن بيعشق نادي الزمالك. عمره ما شاف الزمالك في دقيقه الا لما جري عليه وحاول ينقذه على قد ما يقدر. لكن الظروف الفترة الأخيرة وتمرد اللاعبين والإدارة وسجن مرتضى منصور حاجة ما لا يتحملها أي إنسان، وبالتالي فسخ عقد فيريرا بالتراضي مقابل إن هو يترك جزء من مستحقاته لنادي الزمالك. فدي حاجة كويسة وحاجة محترمة، ونتمنى لفيريرا كل خير. وفي نفس الوقت بنطالب الإدارة اللي موجودة في نادي الزمالك، مجلس الإدارة، عايزين مدير فني اجنبي محترم جدا جدا جدا. خالد لطيف بيقول ان هيبقى في مدير فني اجنبي دائم وقوي. اتمنى ان كلام حضرتك يا استاذ خالد يتطبق. محتاجين مدير فني اجنبي قوي، بس المدير الفني لوحده مش هيعرف يقوم الزمالك، مش هيعرف يرجع الزمالك. محتاجين دعم من كل حد بيحب نادي الزمالك. محتاجين مدير فني اجنبي قوي. مجلس الاداره لازم يكون في ظهر المدير الفني، يحقق له كل طلباته. عايز لعيبه تمشي نمشيهم، عايز لعيبه جامده وقويه تقدر تسند نادي الزمالك. نبدا نتعاقد مع لعيبه محترمه يقدروا يسندوا الزمالك الفتره الجايه ويقدروا يرجعوا البطولات. حد زي فرجاني الساسي، مش فرجاني الساسي نفسه، حد بنفس المستوى، حد بقوه وصلابه طارق حامد، حد زي امام عاشور في وسط الملعب، حد في الهجوم زي مصطفى محمد. عايزين الزمالك يرجع لرونقه ويرجع لقوته ويرجع لبطولاته تاني ان شاء الله. الجماهير لازم تساند، مش عايزين انتقاد طول الوقت، عايزين نساند ونشجع ونقول ان شاء الله الزمالك راجع، الزمالك راجع وان شاء الله هيرجع تاني. كل محبي الزمالك محتاجين يقفوا مع الزمالك الفترة دي، وان شاء الله تعدي على خير ان شاء الله. وانا متفائل ان شاء الله بعودة مرتضى منصور. ان شاء الله يوم الاحد هيخرج على خير، وهتبدأ ان شاء الله بدايات اصلاح نادي الزمالك وبدايات ترميم نادي الزمالك وارجاع نادي الزمالك بقوة مثل الاول ان شاء الله. دي من اهم اخبار نادي الزمالك. برضو في خبر مهم جدا، وان هو الزمالك قدر ياخد يكسب القضية، قضية اللاعب مصطفى فتحي ضد نادي التعاون، وقدر ياخد حوالي 400 ألف دولار. فدي حاجة كويسة، الزمالك بيكسب القواضي بتاعته، ودي حاجة كويسة وبتدي دفعة تأكد ان الزمالك على حق. الزمالك فريق محترم وما بيطلبش غير حقه فقط لا غير. برضو من الأخبار المهمة جدا النهاردة اللي أنا اتفاجئت بيها، إن الأمن المصري وافق على لجماهير الأهلي على دخول استاد القاهرة يوم 1 إبريل اللي هو ماتش الأهلي والهلال. طب كام مشجع بقى توافق عليه؟ 50,000 مشجع. ففي 50,000 مشجع هيشجعوا الأهلي في ماتش الأهلي والهلال. تمام؟ دايما بقول إنه دخول الجماهير للاستاد، أتمنى للجماهير الأهلي إنه يشجعوا فريقهم الأهلي بمنتهى الاحترام. بلاش تخبط في نادي الهلال ولا في لعيبة نادي الهلال، أرجوك ما تخبطش في نادي الهلال. عايزين الجماهير ترجع تاني، عايزين الجماهير ترجع تاني. انت النهاردة تسمح لك ب50,000 مشجع، شجعوا زي ما انتوا عايزين، اهتفوا للأهلي زي ما انتوا عايزين، اعملوا اللي انتوا عايزين تعملوه، بس ما تخبطوش في الفريق المنافس، علشان تبقى بداية ان شاء الله رجوع الجماهير المصرية كلها للمدرجات، وتشجع كل جمهور يشجع النادي بتاعه. في خطوة ممتازة جدا، ونتمنى الفترة الجاية رجوع الجماهير للاستاد والمدرجات وتشجيع الأندية بتاعتها. في خبر برضو النهاردة أنا شايف إن هو خبر مهم، وإن النادي الأهلي شايف إن ظروفه مش متاحة، والطلب بتاع إن هو عايز يأجل ماتش المصري اترفض، وإن اللعيبة بتاعته مش هتقدر تلعب
في كأس أو بطولة رابطة الأندية، فبمنتهى الاحترام الأهلي انسحب من بطولة رابطة الأندية. فده موقف يعني بصراحة أنا ده اللي احنا عايزينه. حضرتك شايف إن ظروفك ما بتسمحش، انسحاب، ألف شكر لحضرتك وبالتوفيق في البطولات اللي أنت بتشارك فيها، مفيش أي مشكلة. لكن احنا بنرفض تهديد رابطة الأندية والتعالي على رابطة الأندية وإنك أنت على راسك ريشة وإن أنت غير الفرق ولازم الماتشات تتأجل لك، أصل أنت عندك مش عارف لعيبة كتير قوي في منتخب وعندك بطولات كتير. الكلام ده مش مقبول. حضرتك في بطولة وليها لوائح هتتناسب مع حضرتك يا نادي أهلي، حضرتك نافس فيها. حضرتك شايف إن مش مناسبة ليك تنسحب. انت النهارده انسحبت، احنا كلنا النهارده بنرفع لك القبعه وبنتمنى لك التوفيق في كل البطولات اللي انت بتشارك فيها.